السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير. النهاردة ان شاء الله هنشتغل مع بعض شنطة ان شاء الله كده يا رب تعجبكم. الخيط اللي انا هستخدمه النهاردة هو خيط سلسلة قطن. الخيط ده بجد جميل جدا في الشغل ونتيجته بصراحة حلوة جدا، وهستخدم معاه ابرة مقاس رقم 6، وهنحتاج ماركر وجهاز للقياس. فيلا كده بينا نبدأ على طريقة العمل. بس بفكركم قبل ما نبدأ، لو لسه بتشوفوني لأول مرة وحابين تستفيدوا من المحتوى، ما تنسوش دلوقتي تنزلوا تعملوا اشتراك للقناة، وأهم حاجة ما تنسوش تفعلوا الجرس. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تضغطوا لي على اللايك وتقولوا لي رأيكم في شنطتنا بتاعة النهاردة، وتشاركوني كده بتشاهدوني من أي بلد. يلا كده بينا نبدأ ونقول بسم الله. هعمل عقدة بداية وهبدأ ارتفع 13 سلسلة. اتنين، تلاتة، انا كده بعد ما ارتفعت 13 سلسلة هبدأ اعمل سلسلة ارتفاع، وهاجي في ظهر السلسلة التانية. شايفين الارتفاعات اللي ورا دي؟ هي دي اللي انا هشتغل فيها، فهروح في ظهر السلسلة التانية واشتغل غرزة حشو. السطر ده هيكون كله من غرزة الحشو، يعني انا هفضل شغالة كده فوق كل غرزة غرزة حشو لحد ما اوصل لاخر السطر وبعدين ارجع لكم. انا كده بعد ما خلصت السطر الاول من غرزة الحشو، اهم حاجة تتأكدوا من اعداد الغرز. يعني انا كده معايا 13 غرزة حشو. هبدأ ان انا ارتفع سلسلة وهشتغل تحت الحلقتين برضو غرزة حشو. طيب اللي انا هعمله دلوقتي علشان ما اطولش عليكم، ان انا هشتغل السطر ده كمان من غرزة الحشو وهرتفع سلسلة، وهشتغل كمان سطرين، يبقى مجموع السطور اللي انا هشتغلها بغرزة الحشو 4 سطور. فانا هخلص كده وبعدين ارجع لكم. انا كده خلاص بعد ما خلصت ال4 سطور من غرزة الحشو، هنبدأ دلوقتي ان احنا نرتفع سلسلة. بس هاجي في السطر الرابع ده اللي احنا اشتغلناه ده، وهحط هنا ماركر علشان اكون عارفة ان ده السطر الرابع. احنا هنا ده كده الجزء ده هيكون نص الشنطة. هنبدأ نشتغل جزء الناحية دي وجزء الناحية دي، فده يعتبر المركز بتاع الشنطة بتاعتنا. انا هنا ارتفعت سلسلة، هلف الشغل، هبدأ اجي كده في اول غرزة دي غرزة الارتفاع دي، كده غرزة الارتفاع ماليش دعوة بيها، هروح في الغرزة التانية. شايفين دي غرزة الارتفاع دي، كده اول غرزة حشو. هشتغل تحت الحلقتين غرزة حشو. في كل غرزة كده هشتغل غرزة حشو. انا معايا هنا 13 غرزة حشو، هشتغل 12 غرزة حشو لحد ما اوصل كده للغرزة الاخيرة وبعدين ارجع لكم. انا كده اشتغلت 12 غرزة حشو. الغرزة ال 13 دي هشتغل فيها تزايد. هبدأ ان انا ارتفع سلسلة. انا كده معايا 14 غرزة حشو، هشتغل عليهم 14 غرزة حشو بدون اي تزايد. خدوا بالكم وركزوا في الاعداد كويس علشان محدش يتلخبط او ينقص غرزة او يزود غرزة، والشغل ما يطلعش مظبوط. فاهم حاجة ان احنا نتأكد من الاعداد. هشتغل كده لحد اخر السطر غرز حشو وبعدين ارجع لكم. انا كده بعد ما اشتغلت 14 غرزة حشو، خدوا بالكم من الجزء الجاي ده ان انا هرتفع سلسلة وهشتغل تناقص في اول غرزتين. يعني هدخل كده تحت الحلقة الاولى دي، هطلع هروح للغرزة التانية، ادخل برضو تحت الحلقتين، هلف الخيط على الابرة كده واطلع. معايا 3 لفات، هلف الخيط واطلع من ال3 حلقات مرة واحدة. دلوقتي هشتغل 11 غرزة حشو.
يعني بعد التناقص اللي احنا عملناه هشتغل 11 غرزة حشو وبعدين ارجع لكم. هنا انا بعد ما اشتغلت 11 غرزة حشو، طبعا معانا اول غرزة كانت تناقص وبعدها اشتغلت 11 غرزة حشو. هاجي في اخر غرزة اللي هي رقم 12، هبدأ ان انا ادخل فيها واشتغل تزايد واحد، وبدخل في نفس المكان واشتغل كمان غرزة حشو. هبدأ ان انا ارتفع سلسلة، هلف الشغل وهاجي في اول غرزة وهشتغل تزايد 2 في نفس المكان. هبدأ دلوقتي ان انا اشتغل فوق ال 13 غرزة دول 13 غرزة حشو بدون اي تزايد او تناقص. هخلص كده وبعدين ارجع لكم. انا كده بعد ما خلصت السطر 13 غرزة حشو، طبعا معانا اول غرزة هنا كانت تزايد، انا معايا الغرزتين اهو التزايد، بعدهم عدد الغرز 13 غرزة حشو. هبدأ دلوقتي ان انا ارتفع سلسلة وهلف الشغل وهبدأ اشتغل تحت الحلقتين في كل غرزة غرزة حشو بالشكل ده لحد ما بوصل لاخر غرزة في السطر. هخلص كده وبعدين ارجع لكم. انا كده بعد ما اشتغلت غرز حشو كان عددهم 14 غرزة حشو، فاضل معايا هنا اخر غرزة هشتغلها تزايد اللي هي الغرزة رقم 15، هشتغل فيها تزايد 1 2 في نفس المكان. هبدأ ان انا ارتفع سلسلة وهلف الشغل، وفي اول غرزة هنا هبدأ ان انا اشتغل تزايد. هبدأ اشتغل غرز حشو لحد ما اوصل لاخر غرزتين وبعدين ارجع لكم. انا هنا بعد ما اشتغلت 13 غرزة حشو كان اول السطر معانا تزايد، ماليش دعوة بالتزايد ده، انا بشتغل بعد التزايد 13 غرزة حشو. عندي هنا لسه اخر غرزتين في السطر، هدخل في الغرزة دي، انا هنا هشتغل تناقص، يعني في الغرزتين دول عايزة اخليهم غرزة واحدة، فهدخل هنا كده هبدأ ان انا اشتغل تناقص، اسحب الخيط واطلع ادخل في الغرزة اللي بعدها، اسحب الخيط واطلع، معايا 3 لفات، الف الخيط واطلع من ال3 حلقات مرة واحدة، هرتفع سلسلة، هلف الشغل، هبدأ اشتغل غرز حشو لحد ما بوصل لاخر غرزة في السطر. فانا هخلص كده وبعدين ارجع لكم. انا كده خلصت عدد الغرز اللي انا اشتغلتها في السطر ده 15 غرزة حشو، ولسه معايا اخر غرزة هنا اللي هي رقم 16 هشتغل فيها تزايد 1 2 في نفس المكان. هبدأ ان انا ارتفع سلسلة، هاجي في اول غرزة دي، شايفين ده كده الارتفاع ماليش دعوة بيه، انا بروح لاول غرزة في السطر تحت الحلقتين وهشتغل تزايد 1 2 في نفس المكان. عدد الغرز اللي انا هشتغلها بعد التزايد هنا 14 غرزة حشو، فهبدأ ان انا اجي كده تحت الحلقتين لكل غرزة واشتغل غرزة حشو. عدد غرز الحشو اللي انا هشتغلها 14 غرزة. هخلص كده وبعدين ارجع لكم. انا كده بعد ما اشتغلت 14 غرزة حشو، عندي هنا اخر غرزتين اللي هي ال15 وال16 هبدأ ان انا اشتغل فيهم تناقص. هطلع كده وبعدين اروح للغرزة اللي بعدها واطلع بالخيط، معايا 3 حلقات على الابرة، هلف الخيط واطلع من ال3 مرة واحدة. هبدأ ان انا ارتفع سلسلة وهلف الشغل. هنا بقى شايفين دي كده غرزة الارتفاع ودي اول غرزة في السطر، انا هتخطى الغرزة دي وهروح للغرزة التانية، يبقى انا سبت غرزة وهروح في التانية هشتغل. شايفين كده ده الارتفاع، والغرزة الارتفاع اهو، دي اول غرزة، دي كده الغرزة التانية هروح فيها واشتغل غرزة حشو، يبقى انا تخطيت غرزة في بداية السطر. هبدأ دلوقتي اشتغل غرز حشو. عدد غرز الحشو اللي انا هشتغلها دلوقتي
عدد غرز الحشو اللي انا هشتغلها دلوقتي 12 غرزه حشو، فانا هخلص كده 12 غرزه حشو بعدين ارجع لكم. انا كده بعد ما خلصت 12 غرزه حشو، الغرزه اللي احنا تخطيناها في الاول واشتغلناها في تاني غرزه مش بحسبها من ال 12 غرزه حشو، فانا هنا عندي كده يعتبر 13 غرزه حشو. تمام. عندي هنا اخر غرزتين. دلوقتي هاجي في الغرزه رقم 13، شايفين انا كده اشتغلت اول غرزه اللي هي تخطيت اول غرزه، واشتغلت في الغرزه رقم 2 وبعدين اشتغلت 12 غرزه حشو. الغرزه الجايه دي هشتغل فيها منزلقه، يعني هدخل كده واسحب الخيط واطلع من الحلقه اللي على الابره. هنا مش هعمل اي ارتفاعات ولا اي حاجه خالص، انا هلف الشغل. دي كده غرزه المنزلقه اللي انا اشتغلتها. هروح في الغرزه اللي بعدها واشتغل غرزه حشو. هبدأ دلوقتي ان انا اشتغل غرز حشو. عدد غرز الحشو اللي انا هشتغلها هنا 10 غرز حشو، فانا هخلص كده 10 غرز حشو وبعدين ارجع لكم. انا كده خلاص بعد ما اشتغلت 10 غرز حشو بعد اول غرزة اشتغلناها في الغرزة رقم 2. احنا جينا هنا تخطينا الغرزة اللي احنا كنا اشتغلناها في السطر اللي قبله منزلقة واشتغلنا من تاني غرزة، مش كده؟ واشتغلنا هنا بقى 10 غرز حشو. دلوقتي هبدأ اجي في الغرزتين اللي هم اخر السطر دول، وهبدأ ان انا اشتغل تناقص وادخل في الغرزة اللي بعدها، اسحب الخيط واطلع، الف الخيط على الابرة واطلع من التلاتة مرة واحدة. هرتفع سلسلة وهلف الشغل. انا هنا هتخطى اول غرزة وهروح اشتغل في تاني غرزة، شايفين دي الارتفاع، يعني انا هعد كده 1 2 3. دي الحلقة اللي على الإبرة، بعدها سلسلة وأول غرزة والغرزة التانية أهي، يبقى أنا هعد كده 1 2 3. تمام، واضحة أهي. دي كده الارتفاع، أول غرزة تاني غرزة، يبقى أنا هروح أشتغل في تاني غرزة غرزة حشو، أتخطى الأولى دي وأروح في التانية، مليش دعوة بغرزة الارتفاع، وهشتغل فيها غرزة حشو. بعد ما اشتغلت اول غرزة حشو دي هبدأ اشتغل 8 غرز حشو. يبقى انا كده هفضل شغالة 8 غرز حشو لحد ما اوصل لاخر السطر وبعدين ارجع لكم. انا كده خلاص بعد ما خلصت 8 غرز حشو. عندي هنا اول غرزة اشتغلتها في الغرزة رقم 2 وبعدها اشتغلت 8 غرز. عندي هنا اتبقى معايا غرزتين اهو، عندي غرزتين. انا هاجي في الغرزة رقم 9 دي بعد ما اشتغلت يعني مجموع غرز الحشو من اول السطر لحد هنا 9 غرز حشو، هاجي في الغرزة رقم 10 دي هطلع كده واشتغل منزلقة. تمام، يبقى انا اشتغلت هنا 9 غرز حشو، اخر سطر هنا 9 غرز حشو. هبدأ ان انا هنا اقطع الخيط وهطلع بالخيط من هنا كده، وهبدأ بإبرة التنظيف. هبدأ دلوقتي، شايفين هنا الضلع اللي هو موجود هنا ده اهو، هبدأ ان انا ادخل منه كده وابدأ ادخل من نفس المكان اللي كان طالع منه الخيط بالشكل ده. هبدأ دلوقتي ان انا انظف الخيط تحت الغرز. بالشكل ده. ده كده الجزء الاول بتاع وش الشنطة. اهم حاجة لو احنا عرفنا ازاي هنمشي هنا، سهل جدا ان احنا نكمل باقي الشنطة من هنا. هنا عايزين نشتغل النص التاني. طبعا انا هنا شغالة انا هنا اشتغلت جزء التاني بتاع الشنطة، فاحنا هنا اشتغلنا الجزء ده. تمام، عايزين دلوقتي ان احنا نشتغل الجزء التاني ده.
فعلشان نشتغل الجزء ده تاني هنا فهنكرر اللي احنا عملناه هنا بالظبط بس الناحية التانية. فيلا كده بينا نشوف هنشتغل ازاي. لما نيجي نشتغل الجزء ده احنا هنا اتفقنا ان احنا معانا 4 سطور وحطينا الماركر هنا في السطر الرابع، يعني عدد السطور اللي هنا 4 سطور. لازم الخيط ده يكون على ايدي الشمال، خيط البداية ده لازم يكون على ايدي الشمال. هنبدأ ان احنا نجيب الخيط هنا، هدخل تحت اول حلقة كده، هبدأ اسحب الخيط وهرتفع سلسلة. مليش دعوة بسلسلة الارتفاع دي مش تزايد ولا اي حاجة خالص. انا هدخل تاني في نفس المكان، دي مجرد بس ان انا بثبت بيها الشغل. هدخل تاني كده في نفس الغرزة واشتغل غرزة حشو. دي كده بداية غرز الحشو اللي معايا. تمام. هكمل كده فوق كل غرزة غرزة حشو لحد ما بوصل لاخر السطر هنا، وبعدين هرتفع سلسلة واشتغل كمان سطر من غرزة الحشو علشان يكون مجموع السطور اللي في نص الشنطة هنا، يعني مجموع السطور اللي في نص الشنطة هنا يكونوا 6 سطور من غرز الحشو اللي هو مركز الشنطة هنا. تمام. فانا هخلص كده كمان، يعني السطر ده هخلصه غرز حشو وبعدين ارتفع سلسلة واشتغل كمان سطر من غرزة الحشو. هخلص كده وبعدين ارجع لكم. هنا كده خلاص بعد ما اشتغلت سطرين من غرزة الحشو، وبرده جيت في السطر التاني حطيت هنا الماركر. عدد السطور اللي موجودة في نص الشنطة هنا 6 سطور. دلوقتي هنبدأ نكرر احنا هنا ده السطر الرابع، اشتغلنا بعده 11 سطر كان فيهم تناقص وتزايد، فاللي احنا عملناه هنا في ال11 سطر دول هنبدأ ان احنا نكرره في الجزء التاني هنا ده. فهبدأ هنا ان انا ارتفع سلسلة وهبدأ ان انا اشتغل 12 غرزة حشو. هخلص كده ال 12 غرزة حشو وبعدين ارجع لكم. كده بعد ما خلصت 12 غرزة حشو في اخر غرزة اللي هي رقم 13 هشتغل تزايد 1 2 في نفس المكان. هبدأ ان انا ارتفع سلسلة، والسطر ده هشتغل 14 غرزة حشو بدون اي تزايد. هخلص كده ال 14 غرزة حشو بدون اي تزايد وبعدين ارجع لكم. هنا هبدأ ان انا ارتفع سلسلة وهبدأ اشتغل تناقص في اول غرزة وتاني غرزة. هدخل كده في اول غرزة والغرزة التانية برضو واشتغلهم تناقص مع بعض. معايا 3 حلقات كده على الابرة، هطلع من ال3 مرة واحدة وبعدين اشتغل 11 غرزة حشو. عدد الغرز الحشو اللي انا هشتغلها هنا 11 غرزة حشو وبعدين ارجع لكم. انا كده خلاص بعد ما اشتغلت 11 غرزة حشو. طبعا اول غرزة هنا انا عديت من بعد التناقص اللي احنا عملناه، يعني بالتناقص ده 12 غرزة حشو. هاجي دلوقتي في اخر غرزة اللي هي رقم 13 هدخل فيها كده واشتغل تزايد. هبدأ ان انا ارتفع سلسلة وهلف الشغل وهاجي في اول غرزة هشتغل تزايد. هاجي كده تحت الحلقتين واشتغل تزايد 1 2 في نفس المكان، وهبدأ اشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو لحد ما اوصل لاخر السطر. هخلص كده وبعدين ارجع لكم. انا كده بعد ما خلصت كل السطر من غرز الحشو، كانت اول غرزة معايا في السطر كانت تزايد، يعني عدد غرز الحشو اللي هنا كلها في السطر ده 15 غرزة حشو. هبدأ دلوقتي ان انا ارتفع سلسلة والف الشغل وابدأ ان انا اشتغل 14 غرزة حشو. هخلص كده ال 14 غرزة حشو وبعدين ارجع لكم. انا كده بعد ما اشتغلت 14 غرزة حشو هاجي هنا في الغرزة رقم 15 وهشتغل تزايد 1 2 في نفس المكان. هبدأ ان انا ارتفع سلسلة وهلف الشغل وهنيجي في اول غرزة هنا هشتغل تزايد. طبعا ده الارتفاع، خدوا بالكم محدش طبعا يعني يتلخبط ويقول دي غرزة. انا باجي في اول غرزة تحت الحلقتين كده وبشتغل تزايد. ادي 1 هشتغل في نفس المكان كمان غرزة حشو، يبقى اول غرزة اشتغلناها تزايد
وبعدين هشتغل عدد غرز الحشو اللي انا هشتغلها بعد التزايد 13 غرزة حشو. هخلص كده 13 غرزة حشو دول وبعدين ارجع لكم. كده انا جيت لاخر غرزتين، هبدأ ان انا اشتغل تناقص بالشكل ده، وادخل في الغرزة اللي بعدها اسحب الخيط واطلع. معايا 3 حلقات على الابرة، الف الخيط واطلع من ال3 مرة واحدة. هرتفع سلسلة ونلف الشغل، وهبدأ اشتغل غرز حشو. عدد غرز الحشو اللي انا هشتغلها دلوقتي 15 غرزة حشو. هخلصهم كده وبعدين ارجع لكم. كده انا بعد ما اشتغلت 15 غرزة حشو، هبدأ اجي في الغرزة رقم 16 وهشتغل تزايد 1 2 في نفس المكان. هبدأ ان انا ارتفع سلسلة وهلف الشغل، وهبدأ ان انا اجي في اول غرزة واشتغل تزايد. يعني نفس اللي احنا عملناه في الناحية التانية هنا بنشتغله بالظبط هنا. هبدأ اشتغل غرز حشو. عدد غرز الحشو اللي انا هشتغلها دلوقتي بعد التزايد اللي احنا اشتغلناه 14 غرزة حشو. هخلصهم كده وبعدين ارجع لكم. انا كده بعد ما خلصت 14 غرزة حشو، كان بداية السطر تزايد وبعدها اشتغلت 14 غرزة حشو. هاجي هنا في اخر غرزتين هشتغل تناقص بالشكل ده، واروح للغرزة اللي بعدها اسحب الخيط واطلع. معايا 3 لفات، هلف الخيط واطلع من ال3 مرة واحدة. هرتفع سلسلة وهلف الشغل. هنا بتخطى اول غرزة دي كده سلسلة الارتفاع ماليش دعوة بيها، بتخطى اول غرزة واروح في التانية اشتغل غرزة حشو. عدد غرز الحشو اللي انا اشتغلتها، عدد غرز الحشو اللي انا هشتغلها بعد اول غرزة اشتغلتها كانت في الغرزة رقم 2، لاني تخطيت اول غرزة في السطر واشتغلت على طول في الغرزة رقم 2. هبدأ دلوقتي ان انا اشتغل غرز حشو. عدد غرز الحشو اللي انا هشتغلها دلوقتي 12 غرزة حشو. هخلص كده وبعدين ارجع لكم. انا كده جيت لاخر السطر، هنا باقي معايا 3 غرز كان بداية السطر، يعني مجموع غرز الحشو من بداية السطر لاخره كده 13 غرزة حشو. هاجي هنا في الغرزة رقم 14، هبدأ ان انا ادخل كده تحت الحلقتين وهسحب الخيط واطلع كمان من الحلقة اللي على الابرة. يبقى مجموع الغرز اللي هنا 13 غرزة حشو. مش هرتفع سلسلة ولا حاجة، انا هلف الشغل وهبدأ برضو ان انا اتخطى اول غرزة في السطر اهي، غرزة المنزلقة اللي احنا اشتغلناها، وهروح في الغرزة اللي بعدها واشتغل غرزة حشو. اول غرزة اشتغلناها دي مش هعدها مع عدد الغرز اللي جاي ده، المفروض ان انا من بعدها هشتغل 10 غرز حشو. فهبدأ اجي كده من الغرزة اللي بعدها وابدأ اعد 10 غرز حشو. هخلص كده غرز الحشو عددهم 10 وبعدين ارجع لكم. انا كده بعد ما خلصت غرز الحشو هاجي في اخر غرزتين وهشتغل تناقص بالشكل ده. الغرزة اللي بعدها اطلع، وبعدين الف الخيط واطلع من كل الحلقات اللي موجودة على الابرة. هبدأ ان انا ارتفع سلسلة وهلف الشغل، وهبدأ شايفين دي كده غرزة الارتفاع، هسيب اول غرزة في السطر اهي وهروح للغرزة اللي بعدها وهشتغل غرزة حشو. وهنا بقى عدد غرز الحشو اللي انا هشتغلها بعد اول غرزة اشتغلتها دي 8 غرز حشو. فانا هخلص كده 8 غرز حشو وبعدين ارجع لكم. انا كده خلاص بعد ما خلصت 8 غرز حشو، هبدأ ان انا اجي في الغرزة رقم 9 دي، وانا هنا باقي كده معايا غرزتين. انا هاجي في الغرزة اللي قبل الاخيرة دي هقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. احنا كده خلصنا الجزء التاني بتاع الشنطة. شايفين دلوقتي هنبدأ ان احنا نشتغل غرز حشو داير ما يدور القطعة، فهنشوف كده مع بعض هنشتغلها ازاي. عايزة اديكم برضو مقاس القطعة اللي احنا اشتغلناها دي قبل ما نشتغل عليها غرز حشو. من هنا لهنا كده 26 سنتي ونص، 26 سنتي ونص، ومن هنا لهنا 12 سنتي، ومن الارتفاع ده لهنا كده 15 سنتي ونص.
كمان عندنا عدد السطور اللي هنا، عشان لما نيجي نشتغل غرز الحشو لازم تكونوا متأكدين من غرز الحشو علشان القطعتين يكونوا متطابقين مع بعض، محدش يزود في غرز او ينقص في غرز. انا عندي هنا من الماركر ده للماركر ده 6 غرز، لان انا ارتفعت هنا 6 سطور، وهنا لهنا كده اشتغلنا 11 سطر، ومن هنا لهنا اشتغلنا 11 سطر. تمام، فمحدش يتلخبط في عدد الغرز، لازم نتاكد ان عدد الغرز معانا مظبوط بحيث ان القطعتين يكونوا متطابقين. عايزه اقول لكم حاجه، لو حد حابب يكبر الشنطه، طبعا احنا هنا بدأنا ب 13 سلسلة وسلسلة ارتفاع، يعني مجموع سلاسل البداية كان 14 سلسلة، فاحنا ممكن نزيد عدد السلاسل دي، ممكن يبقى 15 أو 16 أو 17، يعني نوصل للعرض هنا اللي احنا محتاجينه. وبعدين نزيد، يعني هنا احنا اشتغلنا 6 سطور من غرزة الحشو، اشتغلنا هنا 4 وبعدين طلعنا بال11 سطر دول، وبعدين كملنا نص الشنطة بسطرين كمان لما جينا نشتغل الجزء ده. فهنا ممكن بقى لما نيجي نكبر الشنطة ان احنا نخلي السطور اللي في النص دي 8 سطور، بشتغل 6 الناحية دي وبعدين ابدأ اشتغل ال11 سطر دول، وبعدين اجي اشتغل هنا سطرين وبعدين اكمل باقي الجزء ده. فاتمنى كده يا رب الجزء ده يكون واضح. طبعا لو اي حد عنده سؤال يسيب لي بيه تعليق وانا ان شاء الله هرد عليكم. فيلا كده بقى بينا نبدا نشتغل غرز الحشو على داير ما يدور الشنطه. احنا هنا كده بعد ما قفلنا بغرزه منزلقه ارتفعنا سلسله، هبدا اشتغل غرز حشو. شايفين كده المكان اللي انا هدخل فيه كده اللي قبل العقده ده، هدخل كده واشتغل غرزه حشو. هحط هنا ماركر بحيث ان انا اكون عارفه ان دي بدايه غرز الحشو بتاعتي. شايفين هنا كده، هاجي كده وهدخل هنا واشتغل غرزة حشو. هاجي هنا وهشتغل غرزة حشو. شايفين هنا الغرزتين دول، هاجي في الغرزة دي اشتغل غرزة حشو. الغرزة اللي بعدها هشتغل فيها تزايد، يعني هعمل 2 حشو في نفس المكان، 1 2 في نفس الغرزة. عدد غرز الحشو اللي احنا اشتغلناها هنا 6 غرز حشو. هنبدأ دلوقتي نشتغل على الجزء ده. شايفين هنا كده الضلع ده اللي هو كان قبله زي العقدة كده اهي جاية بميل كده، احنا هندخل بقى في الضلع ده وهنشتغل غرزة حشو. شايفين هنا كده ده، هنا هدخل كده واشتغل غرزة حشو بالشكل ده واشتغل غرزة حشو. هاجي هنا، شايفين العقدة اهي في ضلع جاي كده وبعدها حرف الفي. انا مرة بدخل بقى في الحرف ده في الضلع ده اللي هو اللي بعد العقدة ده، ومرة بدخل في، شايفين دي كده شبه حرف الفي كده، فهدخل ايه في الضلعين اللي فوق ويبقى عندي فيه ضلع تحت كده بالشكل ده واشتغل غرزة حشو. هكمل كده زي ما احنا ماشيين غرز حشو لحد ما اوصل للناحية التانية هنا وبعدين ارجع لكم. هنا انا كده خلاص جيت لاخر السطر، عندي العقدة دي اهي، في حرف الفي اللي بعدها ده هشتغل الزيادة بتاعتي. هدخل كده واشتغل 2 حشو. هروح لحرف الفي التاني وهشتغل غرزة حشو. هاجي هنا، شايفين العقدة دي قبلها كده، هشتغل غرزة حشو. شايفين العقدة دي قبلها اهو في ضلع، هدخل كده تحته اهو وهشتغل غرزة حشو. هنا شايفين هنا بعد العقدة دي
في زي حرف الفي وفي ضلع اهو. هشتغل تحت حرف الفي ده غرزة حشو، في الضلع ده غرزة حشو. هبدأ دلوقتي ان انا اكمل فوق الغرز دي اهي اللي بعد العقدة اهي. هبدأ اشتغل غرز حشو فوق كل غرزة. دلوقتي هنبدأ نشتغل غرز حشو على الناحية دي. فشوفوا كده عندنا هنا ضلع جاي كده وبعده ضلع او ضلعين شبه حرف الفي، بعده عقدة في ضلع اهو هدخل فيه، بعده شكل كده شبه حرف الفي او ضلعين شكل حرف الفي بالشكل ده. يبقى انا مرة هدخل هنا اهو، مجموع الغرز هنا لازم يكون معايا 11 غرزة. هنا كده ضلعين اهو، بدخل تحت الضلعين اسحب الخيط اشتغل غرزة حشو. هنا عقدة بعدها شايفين كده جاية ضلع مايل، ادخل كده واشتغل غرزة حشو. اللي بعدها كأنها حرف الفي، هدخل كده واشتغل غرزة حشو. فانا هفضل مكملة كده لحد ما اوصل للاخر هنا وبعدين ارجع لكم. هنا انا كده خلاص بعد ما خلصت كل القطعة بغرز الحشو. دلوقتي بقى هنبدأ ان احنا نقفل السطر بتاعنا. شايفين هنا دي كده غرزة الارتفاع اللي احنا اشتغلناها وبعدين اشتغلنا غرزة حشو. هنا انا هتخطى غرزة الارتفاع دي وهنقطع هنا الخيط. هنقفل هنا بإبرة التنظيف بقى، هنطلع بالخيط من هنا كده وهشيل الماركر. هدخل كده هنا تحت الحلقتين في الغرزة اللي كان فيها الماركر دي وهبدأ ان انا اطلع كده بالشكل ده. شايفين المكان اللي كان طالع منه الخيط ده هدخل منه واطلع كمان من الحلقة اللي تحته دي. شايفين اهو، هطلع كده بقيت كل الحلقات وكل الغرز شكل بعضها. هبدأ دلوقتي ان انا انظف الخيط تحت الغرز. هنا كده بعد ما خلصنا القطعتين طبعا متساويين في المقاس، وعايزه اقول لكم ان عدد الغرز في القطعتين بغرز الحشو دي كلها كده في القطعه الواحده 85 غرزه حشو، وفي القطعه برضو الثانيه نفس العدد بتاع غرز الحشو. دلوقتي بقى هنبدا نشتغل الجنب اللي بيجمع القطعتين مع بعض، فيلا كده بينا نبدا ونشوف هنشتغله ازاي. هبدا دلوقتي اعمل عقده بدايه وهشتغل 62 غرزة سلسلة. 1 2 3 4 5. أنا كده بعد ما اشتغلت سلسلة مكونة من 62 غرزة سلسلة هبدأ أرتفع سلسلة. شايفين ظهر السلاسل، شايفين الارتفاعات اللي ورا دي. هبدأ أروح كده للسلسلة التانية في ظهر بقى السلسلة وهبدأ أشتغل غرزة حشو. في كل غرزة كده في ظهر السلسلة هبدأ أشتغل غرزة حشو. هفضل مكملة كده لحد ما بوصل لآخر السطر فوق كل غرزة غرزة حشو واحدة. فهخلص كده وارجع لكم. أنا هنا كده خلاص بعد ما اشتغلت فوق ال 62 غرزة سلسلة فوق كل غرزة غرزة حشو. هنبدأ إن احنا نرتفع سلسلة وهنلف الشغل وهنيجي تحت الحلقتين كده نبدأ نشتغل كل السطر ده برضو من غرزة الحشو. فانا هشتغل كده كمان السطر ده وسطر كمان بعده وبعدين ارجع لكم عشان نكمل مع بعض. انا هنا كده خلاص بعد ما خلصت 3 سطور من غرزة الحشو. لو حد حابب يكبر العمق بتاع الشنطة ممكن يكبر كمان او يطلع كمان سطر من غرزة الحشو. انا عايزة اديكم مقاس القطعة دي. عندي العرض بتاعها هنا 3.5 سنتي او 4 سنتي، يعني داخله على 4 سنتي اهي. الطول بتاعها الطول بتاعها 59 سنتي.
فدلوقتي بقى هنبدأ ان احنا نجمع الجزء ده بجسم الشنطة. عايزة اقول لكم بس حاجة هنا، ان احنا بنحط ماركر هنا، يعني ده كده وش الشنطة، بنيجي في الغرزتين التزايد اللي احنا كنا بنشتغلهم بحط الماركر في الغرزة اللي هي ناحية الشمال. دي الغرزة اهي الاولى، التانية بحطها في التانية، هنا الاولى بحطها في التانية. تمام. فنفس الحكايه برضو في الناحيه التانية هنا في جسم الشنطه من الناحيه التانية. هنبدا دلوقتي ان احنا نجمعهم مع بعض. هبدا ان انا اجيب وش الشنطه او يعني اي قطعه من الاتنين كده. شايفين المكان اللي فيه الماركر ده، هبدا ان انا اشيله كده. يعني هاجي بقى هنا، هجيب ده كده الاول، اظبط الخيط بتاعي والاجزاء بتاعتي بحيث ان انا ما اتلخبطش وانا بركب القطعتين مع بعض. هبدأ ان انا اشيل الماركر ده هنا كده، وهبدأ ان انا ادخل بالابرة في الحلقة الخلفية بالشكل ده، واسحب الخيط واطلع من الحلقة اللي على الابرة بالشكل ده. الخيط ده بيكون جوه تحت هنا في الحلقة التانية، ويجي برضو هنا في الحلقة التانية، واسحب الخيط واطلع من كل الحلقات. شايفين اهو، بطلع من الحلقة دي والحلقة دي والحلقة كمان اللي على الابرة بالشكل ده. برجع تاني اخد الغرزة اللي عليها الدور، الحلقة اللي هي جوه مع الحلقة اللي جوه هي كمان، الف الخيط كده على الابرة وابدأ اطلع من الحلقة دي. كل الحلقات اللي انا داخلة فيها دي بطلع فيها او بطلع منها بغرزة منزلقة. اروح للغرزة اللي بعدها بالشكل ده، واخد الغرزة اللي قصادها، بدخل في نص الغرزة، اسحب الخيط اطلع من الحلقة دي وارجع اطلع من هنا ومن هنا بالشكل ده. اروح للي عليها الدور وابدا اقفل بالشكل ده بغرزة المنزلقة. هخلص كده كل القطعة دي وبعدين ارجع لكم. انا كده خلاص بعد ما اشتغلت على القطعة كلها وجمعتها مع الجنب بتاع الشنطة بغرزة المنزلقة، هنبدأ نيجي هنا بقى. شايفين الحلقات دي؟ انا هدخل كده في الحلقة الخلفية وهبدأ اشتغل غرزة منزلقة فوق كل غرزة كده، هشتغل غرزة منزلقة. اهم حاجة ما نحاولش ان احنا نضيق ايدينا واحنا بنشتغل غرزة المنزلقة علشان الشنطة ما تلمش مننا. بالشكل ده هفضل مكملة لحد ما اوصل لاخر السطر وبعدين ارجع لكم. انا هنا كده خلاص جيت لاخر السطر، فهنبدأ هنا ان احنا نقطع الخيط بالشكل ده، وهنجيب ابرة التنظيف. انا هطلع بالخيط من هنا كده، وهنبدأ نكون آخر غرزة هنا مع بعض بإبرة التنظيف ونقفل السطر. شايفين أول غرزة منزلقة احنا اشتغلناها دي هندخل تحتها كده بالشكل ده، وهبدأ أرجع تاني أدخل في الغرزة اللي كان طالع فيها الخيط، وطبعا بدخل كمان في الحلقة اللي تحتها علشان تكون متثبتة كويس بالشكل ده. الغرز كلها شكل بعضها، ونبدأ ننظف الخيط تحت الغرز. دلوقتي بقى هنبدأ ان احنا نركب القطعة التانية. فهبدأ ان انا اجيب الخيط، هبدأ اعمل عقدة منزلقة وهبدأ اجي هنا كده ادخل تحت الحلقتين لأول غرزة واطلع بالحلقة دي من هنا كده. هبدأ اجيب القطعة التانية، دي الغرزة اللي كان فيها الماركر، هدخل كده في الحلقة الأمامية وابدأ ان انا اسحب الخيط واطلع من الحلقة دي والحلقة كمان اللي على الإبرة. هبدأ ادخل في الحلقة الأمامية اللي هنا، او بدخل في نص الغرزة، وبرضو بدخل في نص الغرزة اللي هنا
زي ما قفلنا بالظبط الجزء التاني او الناحية التانية. هبدأ اخلص كده الجزء ده برضو وبعدين ارجع لكم. انا كده خلاص بعد ما جمعت القطعة التانية كمان. دلوقتي بقى هنشتغل غرز منزلقة هنا برضو زي ما اشتغلنا هنا، فهنشوف كده مع بعض هنشتغلها ازاي. دلوقتي انا هاجي في اول غرزة هنا، شايفين هنا اول غرزة اهي، هبدأ ان انا ادخل في نص الغرزة، يعني هدخل في الحلقة الامامية مش الخلفية. هبدأ اسحب الخيط واطلع كمان من الحلقة اللي على الابرة. يبقى انا بدخل في الحلقة الامامية، اسحب الخيط بالشكل ده واطلع كمان من الحلقة اللي على الابرة. هخلص كده لحد ما اوصل لاخر السطر هنا وبعدين ارجع لكم. انا خلصت كل غرز المنزلقه. هبدا هنا ان انا اقطع الخيط، وهنبدا ان احنا نكون اخر غرزه هنا بابره التنظيف زي ما عملنا بالظبط في الناحيه الثانيه. بالشكل ده شايفين اول غرزه منزلقه اهي. هبدا ادخل كده تحت الحلقتين بالشكل ده، وابدا ادخل تاني من نفس المكان اللي كان طالع منه الخيط. بالشكل ده، وابدا ان انا انضف الخيط تحت الغرز. هخلص كده وارجع لكم. احنا كده خلاص بعد ما خلصنا كل غرز المنزلقه. دلوقتي بقى علشان ان احنا نقدر نقفل الشنطه من هنا كده ويكون شكلها حلو، فهنعمل الخطوه اللي احنا هنشتغلها دلوقتي. هرجع ان انا اجيب الخيط، هشتغل عقده بدايه. عقده الحشو دي في حلقه اهي، دي اللي هندخل ونشتغل فيها اهي. اهي دي هنشتغل فيها غرز حشو. فهبدا ان انا اجيب الابره والخيط بقى، وابدا ان انا ادخل هنا كده. شايفين اول غرزه دي خالص مش هدخل فيها، انا هدخل في اللي بعدها. هجيب بس ابره صغيره شويه. هبدا ان انا اجي هنا كده بقى وادخل. وسع بس الحلقه دي كده، طبعا هي هتضايقنا شويه بس لازم الخطوه دي علشان واحنا بنركب السوسته للشنطه يبقى شكلها حلو. هبدا اسحب الحلقه دي وارتفع سلسله كده، وفي نفس المكان هشتغل غرزه حشو. وفي كل غرزة كده في الحلقات دي هشتغل غرزة حشو. هدخل في الحلقة اللي انا قلت لكم عليها دي اهي، العقدة اللي بتكون تحت غرزة الحشو، وادخل كده واشتغل غرزة حشو اهي، العقدة اللي بتكون تحت غرزة الحشو. بالشكل ده انا هشتغل لحد ما اوصل لاخر السطر هنا وبعدين ارجع لكم. وبرده اللي اشتغلته هنا هرجع برده اشتغله هنا، فهخلص كده وارجع لكم. انا هنا كده بعد ما اشتغلت عدد غرز حشو جوه هنا. عدد غرز الحشو اللي انا اشتغلتها هنا كانت 22 غرزة حشو. انا هنا قطعت الخيط. هبدأ ان انا اجيب ابرة التنظيف، وهبدأ من هنا كده اجي في الغرزة اللي بعدها واسحب بالشكل ده. هدخل كده تحت الغرزة وابدأ ان انا انظف الخيط تحت الغرز.
هنشتغل دلوقتي ايد للشنطة. هنبدأ نعمل عقدة بداية وهنرتفع 4 سلاسل، 1 2 3 4. هبدأ ألف الخيط واجي في ظهر السلاسل أشتغل غرز حشو. هيكون معايا 3 غرز حشو، 2 3. هبدأ ان انا اقرر ان انا برتفع سلسلة والف الشغل. معايا 3 غرز حشو، هشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو واحدة وارتفع سلسلة والف الشغل وابدأ ان انا اشتغل رايح جاي كده عدد من السطور، وبعدين ارجع لكم علشان نركب ايد الشنطة ونشوف كده شكلها النهائي بقى عامل ازاي. انا كده خلاص بعد ما خلصت الايد ركبت هنا حلقة سهلة الفتح، وهنركب مع بعض الحلقة التانية هنا. بس هديكم المقاس الاول للايد دي. المقاس هنا 7 يعني 36.5 او 37. دلوقتي هنركب بقى الحلقة سهلة الفتح دي. بحاول ان الحلقة ما تكونش باينة من الناحية التانية بالشكل ده. تمام. هبدأ بقى دلوقتي ان انا اركبها في الشنطة. ان شاء الله هسيب لكم برضو في صندوق الوصف طريقة تركيب السوستة للشنطة. ما تنسوش طبعا تشاركوني رأيكم في التعليقات في شنطتنا النهاردة. اتمنى كده يا رب تكون عجبتكم. وهنا بقى نركب السوستة، شنطة بجد في منتهى الجمال ومختلفة جدا. ودي كده كانت شنطتنا النهاردة، شنطة بجد في منتهى الجمال. اتمنى يا رب كده تكون عجبتكم. طبعا ما تنسوش لو عجبكم الفيديو انزلوا دلوقتي تشجعوني بلايك وكومنت وشير كده مع الاصحاب علشان الكل يستفيد. ولو لسه مكملين وما اشتركتوش في القناه يسعدني طبعا انضمامكم في القناه. واهم حاجه ما تنسوش تفعلوا الجرس. اشوفكم على خير في فيديو جديد. باي باي.